سندويشة مخاخ اللي مسكتها وراح اكلها كمان. مرحبا بيتنا، أنا أبو يوسف صاحب محل سندويشات مميز بالقدس. okay، انا هذا المحل بالقدس بالبلدة القديمة كثير سمعت عنه، بيعمل سندويشات كثير مميزة وغير تقليدية، مخاخ وطحال محشيه وسندويش قلوب ومخاخ. هاي انا ولا بحياتي فكرت اني اجربها، بس اجى الوقت. الناس شو اكثر سندويش بتطلبه؟ المخاخ والطحالات. okay يا جماعة، اجى الوقت اني انا اطلب. لو سمحت انا بدي mix اشي زاكي مع مخ. تحمست الصراحة يعني الأمانة. محل يعني انفتح من كان سيدي وابوي وعمامي 58، كان مشاوي يسوي، الناس بدها تحبش، شوف ليش يقول لا مش زاكي، جرب بعدين يقول مش زاكي. هذا اللي عم بجهز لإلنا. ليش؟ اجى وقت الجد، اخذنا الساندويتش. بسم الله. wow، هون في طحال، كبده، مخاخ، صح؟ اذا المصداقية ما لقطتش المخ منيح، صراحة الطعم كثير غريبة، هيك زي اشي لزج، ما توقعتش احب. wow، اكتشفت شو الطعمة، مارشميلو سخن بس بدون طعمة سكر، حرفيا مارشميلو، مارشميلو بدون طعمة. بتعرفوا كمان اماكن بتبيع اكل مميز؟ اكتبوا لنا عشان نروح نزورها.